تخيل إنك عايش في مكان درجة الحرارة فيه ناقص 40 درجة مئوية، والرياح بتقطع الوش والثلج في كل حتة. إيه الحل؟ طبعا تبني كوخ ثلج. لكن هنا السؤال، إزاي كوخ مصنوع من الثلج بيبقى دافئ من جوه؟ هل ده سحر ولا فيه سر علمي وراه؟ النهاردة هنعرف إجابة السؤال اللي بيحير ناس كتير. إزاي كوخ الثلج بيبقى دافئ من جوه؟ مبدأ العزل الحراري. السر الأول هنا هو العزل الحراري. الثلج نفسه مش موصل كويس للحرارة، يعني بيمنع الحرارة من إنها تتسرب بره. لما تبني كوخ من الثلج، الجدران بتاعت الكوخ بتكون زي بطانية تحافظ على الحرارة اللي جوه. طب إزاي؟ لما الثلج بيتكدس بيكون في فراغات هوائية صغيرة بين البلورات الثلجية. الفراغات دي بتعمل كعازل طبيعي علشان الهواء مش موصل كويس للحرارة، يعني الحرارة اللي جوه الكوخ مش بتتسرب بسهولة، والبرودة اللي بره مش بتدخل. شكل الكوخ وطريقة البناء. السر التاني هو شكل الكوخ. كوخ الثلج بيكون على شكل قبة، والشكل ده بيقلل من مساحة السطح المعرضة للهواء البارد بره، يعني الحرارة بتتوزع بشكل أفضل جوه الكوخ وبتقل الفقدان الحراري. كمان طريقة بناء الكوخ مهمة جدا. القطع الثلجية بتكون متراصة بشكل محكم، وبيتخلى فيها فتحة صغيرة علشان يدخل الهواء النقي. الفتحة دي بتكون في الجزء العلوي علشان الهواء الساخن اللي بيتحرك لأعلى ما يطلعش بره. حرارة الجسم والبيئة الداخلية. السر الثالث هو حرارة الجسم. لما يكون فيه ناس جوه الكوخ، حرارة أجسامهم بتسخن الهواء جوه. علشان كده كل ما كان عدد الناس جوه الكوخ أكبر، كل ما كان الجو دافئ أكثر. كمان لو حطينا مصدر حرارة صغير جوه الكوخ زي شمعة أو لمبة، الحرارة دي هتساعد في تسخين الهواء أكتر. لكن حتى من غير مصادر حرارة خارجية، حرارة الجسم بتكفي علشان تخلي الجو جوه الكوخ دافئ. الفرق بين درجة الحرارة جوه وبره. طب هل تعرف إن الفرق بين درجة الحرارة جوه الكوخ وبره ممكن يوصل ل40 درجة؟ يعني لو بره درجة الحرارة ناقص 40، جوه الكوخ ممكن تكون حوالي الصفر. الفرق ده كبير جدا، وبيخلي الكوخ مكان مناسب للعيش في الظروف القاسية. تاريخ كوخ الثلج. كوخ الثلج مش اختراع جديد. شعوب الإسكيمو في المناطق القطبية استخدمته من آلاف السنين علشان يحموا نفسهم من البرد القارس. الكوخ ده كان بيوفر لهم مأوى آمن ودافئ في ظروف مستحيلة. إزاي تبني كوخ ثلج؟ طب تعرف إزاي تبني كوخ ثلج؟ أول حاجة لازم تجيب قطع ثلجية كبيرة ومترصة. بتكون القطع دي على شكل مستطيل أو مربع. بعد كده بتكون القطع بشكل قبة، وبتتأكد إن الجدران بتكون سميكة علشان توفر عزل حراري كويس. آخر خطوة بتكون عمل فتحة تهوية صغيرة في الجزء العلوي علشان يدخل الهواء النقي، وبرضه علشان الدخان يطلع. لو استخدمت نار جوه الكوخ، في كوخ الثلج مش مجرد كومة ثلج، ده تحفة هندسية بتعكس قدرة الإنسان على التكيف مع الطبيعة. من العزل الحراري لشكل الجبة، كل تفصيلة في الكوخ بتساعد في إنقاذ حياة الناس في المناطق المتجمدة. لو الفيديو عجبك، متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة علشان توصلك الفيديوهات الجديدة. ولو عندك أي سؤال أو تعليق اكتبه تحت، وهرد عليك في الفيديوهات الجاية. سلام.